السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة بيان مارت. هذا الفيديو هذا غادي نطرق فيه القوانين التركيب الداخلية أو لي لوا دو كومبوزيسيون انترن. الدرس هذا كيهم التلاميذ ديال السنة الثانية بكالوريا علوم رياضية. غادي نحاولوا أننا في الدرس ولا في إطار الشرح ديالنا لهذا الدرس هذا غادي نتكلم يعني مع الناس ديال لوبسيون عرب وحتى مع الناس ديال لوبسيون فرونسي، لأنه مكاينش اختلاف بالنسبة للكونتوني. المحتوى هو نفس المحتوى بالنسبة يعني أنا بالنسبة للناس العربية بحالهم بحال بالنسبة للناس الفرنسية. الفرق اللي كاين هو بالنسبة للمصطلحات. غادي نحاولوا أننا نعطيو المصطلحات باللغة الفرنسية والمرادفات ديالها كذلك باللغة العربية باش الجميع يقدر يستافد، ولكن بالنسبة للكونتوني والمحتوى هو نفس المحتوى بالنسبة للجميع. إذا بالنسبة لهذا الدرس ديال لي زيل سي إي اللي هو كومبوزيسيون انترن قوانين التركيب الداخلي، هو درس اللي هو مهم بزاف. علاش؟ لأنه هو اللي كيساعدنا أننا نديرو واحد البداية مزيانة في الدرس ديال لي ستركتور الجبر، يعني البنيات الجبريه. ميمكنليش نفهم البنيات الجبريه مزيان، لي غروب لي زانون لي كور وحتى لي سباس فيكتوريال الا ما كناش فاهمين مزيان دو باز هاد لي لوا دو كومبوزيسيون انترن لي زيل سي. كاين حتى لي لوا دو كومبوزيسيون اكسترن قوانين التركيب الخارجيه، ولكن هاد القوانين التركيب الخارجيه كنحتاجوا لها ملي كنتكلموا على لي سباس فيكتوريال، يعني الفضاءات المتجهيه. حاليا بالنسبه لي ستركتور الجبريك راه كنتكلموا فقط على لي لوا دو كومبوزيسيون انترن قوانين التركيب الداخليه. اول حاجه كيف ما اي مفهوم رياضي او اي مفهوم بصفه عامه اللي بغينا نطرقوا ليه، اول سؤال خصنا نطرحوه دائما هو شنو هو هذا المفهوم هذا، علاش كنتكلم. يعني بالنسبه لي لغه كومبوزيسيون انترن، اشنو هو لغه كومبوزيسيون انترن وامتى نقدر نقول بانه عندي لغه كومبوزيسيون انترن. الوغ لغه كومبوزيسيون انترن اول حاجه هو سي اون ابليكاسيون. دونك نرمزوا لها مثلا كوم اكزومبل نرمزوا بايطوال، لانه هذا الرمز هذا هذا السامبول هذا راه يعني جالي بالعمل بزاف، يعني كناخذوه بزاف كسامبول ديال لغه كومبوزيسيون انترن، وغادي نحاولوا نشتغلوا به. عندنا ايطوال كي فا دو او كروا او فير او. هاد او كروا او راه ديجا قريناها في البريمير اني بكالوريا سيونس مات. كنعرفوا بانه او كروا او راه كترمز لنا الاش، كترمز لنا البرودوي كارتيزيان جداء ديكارتي. ملي كنقول لك عندي جداء ديكارتي ديال جوج ديال لي زونسومبل، صافي بانه حنا كنجمعوا ما بين لي زاليمون اللي كاينين في هذاك لي دو زونسومبل وكنكونوا بهم دي كوبل. دونك هنايا غادي يكون عندنا ان كوبل بيان سور، وهذا الكوبل شنو فيه ان اليمون اكس ابارتيان ل او وان اوتر اليمون y حتى هو ابارتيان ل او، لان عندك هنا البرودوي كارتيزيان ديال نفس لونسومبل. هذا لونسومبل بيان سور سي ان لونسومبل اللي هو نون فيد، خص يكون ان لونسومبل ان لونسومبل اللي هو نون فيد. سي بون. لو ريزولتا ديال لا كومبوزيسيون ديالهم يعني اكس ايطوال ايغريك فين غادي تكون عندنا؟ غادي تكون عندنا نيت في لونسومبل او، غتكون عندنا في وسط لونسومبل او. صافي بانه ولا نهضروا بشكل اللي هو عادي سامبلومون. شنو هو لغه كومبوزيسيون انترن؟ سي اون ابليكاسيون واحد التطبيق. شنو كيدير هذا التطبيق هذا؟ كياخذ لنا جوج ديال لي زاليمون من واحد لونسومبل كيكومبوزيهم، يعني كيركبهم بيناتهم وكيعطينا كريزولتا كنتيجه واحد تروازيام اليمون اللي كينتمي لنفس لونسومبل. هنا غتبدا تبان لك الفكره علاش سميناهم لغه كومبوزيسيون انترن، علاش سميناهم قوانين تركيب الداخلي، لان توت لوبيراسيون سيفيكتو في الميم اونسومبل، يعني كنخدموا في نفس المجموعه، كلشي ديالنا في نفس المجموعه. خدينا جوج ديال لي زاليمون من نفس المجموعه، التركيب ديالهم عطانا ان تروزيام اليمون اللي كاين في نفس المجموعه، كتبقى المجموعه ستابل بالنسبه لهاد لابليكاسيون هادي. هنا في هذه الحاله كنقولوا بان هادي سي اون لغه كومبوزيسيون انترن. لغه كومبوزيسيون انترن شنو هي؟ سي اون ابليكاسيون qui compose deux éléments واحد l'ensemble ou donne comme résultat un troisième élément qui appartient à نفس l'ensemble. donc هذا هو لغه كومبوزيسيون انترن. اذا الى بغينا نبينوا بانه واحد لغه كومبوزيسيون ولا واحد لا ريلاسيون اللي عطاوها لنا في ان اكزرسيس وقال لي مونطري بانه سي لغه كومبوزيسيون انترن، خصني اول حاجه نبين بان سي اون ابليكاسيون. ثاني حاجه كنبين بانه هذا ليليمون هذا اللي حصلنا عليه من هذا الكومبوزيسيون هذا راه ابارتيان باش يبان لي بانه سي لغه كومبوزيسيون انترن، باش تبان لي بانها انترن. باش نعطيكم هنا ان اكزومبل لغه كومبوزيسيون انترن سامبل اللي خديتيها مثلا تاخذ بلس، مثلا خديتي بلس في لونسومبل زد. الا خديتي دو زاليمون de l'ensemble Z, X et Y, ou l'ensemble Z, l'addition ديالهم X plus Y appartient à Z ولا لا؟ bien sûr on sait بأنه l'ensemble المجموع ديال العددين صحيحين نسبيين دائما كيعطينا واحد العدد صحيح نسبي. إذا هنا كتفهم بأنه هاد لاديسيون هادي بطبيعة الحال و سي اون ابليكاسيون. علاش هي ابليكاسيون؟ شنو بعدا شنو هي ابليكاسيون؟ لابليكاسيون هي واحد لا فونكسيون اللي كتطبق على كاع لي زاليمون ديال لونسومبل ديال ديبار. ما كاينش شي حاجه كيفلت منه، كاع هاد لونسومبل ديال ديبار كامل كتابليكا عليه. داكشي واش كتسمى هي ابليكاسيون، تطبيق، لأنه يتم تطبيقها على جميع العناصر ديال مجموعة الانطلاق، ما تيفلت منها حتى شي واحد. دونك هنا لاديسيون واش كاينين دي زاليمون اللي ما يمكنش انك تجمعهم في زد؟ يمكن كاع لي زاليمون اللي كاينين في زد كلهم ممكن تطبق عليهم
لاديسيون صافي دير بان سي اون ابليكاسيون. وهاد لاديسيون ديال دوز اليمون شنو كتعطينا؟ كتعطينا تروازيام اليمون فين كاين حتى هو في زد. لان كنقولوا دائما بان مجموعه عددين صحيحين نسبيا شنو كيعطينا؟ كيعطينا عدد صحيح نسبي. اذا هنا كتكلم على شي حاجه اللي هي انترن اللي غتنافس في نفس لونسومبل. دونك لاديسيون كمثال راه هي لوا دو كومبوزيسيون انترن، قانون تركيب داخلي. نعطيكم مثال اخر باش تفهموني اكثر. الا خديتي مثلا لا سوستراكسيون موان وناخذوها المره في ان، ها ان كخوا ان فيغ ان، خذ ليا جوج ديال لي زيليمون ان ام. واش هذا لوا دو كومبوزيسيون انترن؟ بيان سور هادي سي اون ابليكاسيون، معروف بان سي اون ابليكاسيون. علاش؟ لانه ما كاينينش كاع لي زيليمون ديال الان كلهم ممكن اننا نطبقوا عليهم لا سوستراكسيون. دونك هادي سي اون ابليكاسيون، سامبلومون سي اون ابليكاسيون. ولكن اسكي لي انترن؟ هنا كاين البروبليم. هذا ماشي انترن، ماشي لوا دو كومبوزيسيون انترن. علاش؟ لانه ماشي دائما لا كومبوزيسيون ديال دو زيليمون من ان ماشي دائما كتعطينا ان اليمون من ان. يسوفي مثلا انك تاخذ ان ميغال 2 باغ اكزومبل، تاخذ ان ميغال 4 غتلقى بان لا سوستراكسيون ديالو غتعطيك موان 2. موان 2 راه نابارتيان با للان. صافي. دونك هنا غادي يبان لك بان خصك جوج ديال لي كونديسيون باش تكون عندك لوا دو كومبوزيسيون انترن. خصها تكون ابليكاسيون، يعني ابليكي على كاع لي زيليمون ديال لونسومبل دو ديبار، وخصها تكون انترن، يعني خص هذاك لو ريزولتا اللي غادي يخرج ليا خصو يكون ابارتيان لهذاك لونسومبل فاش خدام انايا. باش يكون عندي انترن خصو يكون دائما ابارتيان. كيف ما خدينا دو زيليمون من هنا دائما كنلقاو لا كومبوزيسيون ديالهم ولا التركيب ديالهم دائما تلقاوه في نفس لونسومبل. ما يمكنش يكون عندنا حالات شاذه. هنايا راه عندنا مشكل. هنا سي ني با اون لوا دو كومبوزيسيون interne. D'ailleurs, c'est une application, ولكن ce n'est pas une loi de composition interne. Donc, هنايا كبداية تكلمنا شوية على الديفينيسيون ديال loi de composition interne. دابا غادي نحاولوا ندوزو شوية للخصائص، يعني لي بروبريتي ديال loi de composition interne. Alors, بالنسبة لي بروبريتي ولا لي كاركتيرستيك ولا الخصائص ديال واحد لا loi de composition interne، أول حاجة ممكن نتكلموا عليها بالنسبة للoi de composition interne هي l'associativité. l'associativité يعني تجميعية، كنسميوها باللغة العربية الخاصية ديال التجميعية. l'associativité حنا كنسميوها بالعربية التجميعية. هادي خاصية هي كاينة عند لوا دو كومبوزيسيون انترن. شنو هي الخاصية ديال التجميعية؟ الخاصية ديال التجميعية عندك واحد لونسومبل او. دايوغ لونسومبل او إلا كان فيه، إلا كنتي مطبق عليه واحد لا لوا دو كومبوزيسيون انترن، راه كتفرز ليه بحال هاد الشكل هذا، كدير ليه او ايطوال على حسب هذاك الرمز اللي عاطي نتايا. مثلا بحال بالنسبه لزد مثلا الى ابليكينا على لاديسيون كنديرو لها زد بلس. فوالا سي ان اونسومبل اللي فيه واحد لا لوا دو كومبوزيسيون انترن كتكلم على هذا لو كوبل هذا زد بلس. هذا لونسومبل فاش خدام وهذا لوا باش خدام، وهذه هي نوطاسيون. دونك هنا لونسومبل باش خدامين او لونسومبل بيان سور لي توجور نون فيد، بلا ما نحتاجو نبقاو نقولوها ديما لان ميمكنش نخدمو في الفراغ حتى شي حاجه. يكون عندنا دي زيليمون في هذا لونسومبل باش نقدروا نشتغلوا فيه. هذه لوجيكمون كلير. هذا لوا دو كومبوزيسيون انترن. دابا عرفنا شنو هو لوا دو كومبوزيسيون انترن. دونك هذه عندك ان اونسومبل اللي هو نون فيد، وهذا عندك ال سي يعني لوا دو كومبوزيسيون انترن ولا قانون ديال التركيب الداخلي. الخاصيه ديال التجميعيه شنو كتقول لي؟ كتقول لي بانه كيلكو سوا x y et z appartenant à e à la puissance 3. e à la puissance 3 يعني e croix e يعني x e y e z حتى هو في e. هذه لا نوطاسيون ديال برودوي كارتيزيان ديال جدة كارتيزيان بطبيعة الحال. هذه كتعطيني بانه x étoile y étoile z égale x étoile y étoile z. سي بون. دونك هذه الخاصيه ديال لاسوسياتيفيتي. صافي بانه لي بارونتيز ما عندهم حتى شي اهميه. بحال مثلا بالنسبه لاديسيون، راه الا كتبتي ا بلس بي بلس سي بهذا الشكل تماما بحال الا كتبتيها ا بلس بي بلس سي بحال هذا الشكل تماما. دونك هذه هي لاسوسياتيفيتي ولا الخاصيه ديال التجميعيه. دونك هذه خاصيه اللي هي تري سامبل بالنسبه للوا دو كومبوزيسيون انترن. الخاصيه الثانيه بالنسبه للوا دو كومبوزيسيون انترن هي الخاصيه ديال لا كوميتاتيفيتي، التبادليه. هي واحد القضيه باش نبغي ضروري نشير ليها. ملي كنتكلم على الخاصيات راه ماشي معناه بانه اون فوا تكون عندي لوا دو كومبوزيسيون انترن اذا صافي راه بالضروره غادي يكون عندي هاد الخاصيات، راه لا ماشي بالضروره. هنا لوا دو كومبوزيسيون انترن يقدر يكون عندها هاد الخاصيات يقدر ما يكونش عندها. بحال مثلا هنا ملي كتكون واحد لوا دو كومبوزيسيون انترن اللي كتحقق ليا هاد التعبير هذا البروبوزيسيون هنا كتسمى لوا دو كومبوزيسيون انترن اسوسياتيف. تتسمى اسوسياتيف علاش؟ يعني كتسمى قانون تركيب داخلي تجميعي. علاش تجميعي؟ لان عنده الخاصيه ديال التجميعيه. باش ما نمشيوش مع بالنا بعيد بانه الخاصيات هادو راه كاينين عند كاع لي زيليمون، كاع عند كاع لي زيل سي كاملين، لا.
ال CI الديفينيسيون ديالو بأنها سي اون ابليكاسيون انترن، يعني كيفيكتوي واحد لوبيراسيون اللي هي انترن في وسط نفس لونسومبل نون فيد صافي. هادشي ما كيعنيش بأنه صافي اون فوا عندي ال CI دونك صافي غادي تكون اسوسياتيف وغادي تكون لا، دونك ما كتكون اسوسياتيف الا الا كانت كتحقق هاد لا بروبوزيسيون هادي صافي. غادي ندوز للخاصيه الثانيه اللي ممكن تكون عند لا لوا دو كومبوزيسيون انترن حتى هي، غنبدا نقول هاد ممكن تكون لانها هي الي بلو افيكاس الي بلو كلير على انني نبقى نقول بانه خاصيات ديال ال CI. دونك هنا ربما يمشي بالك بانه دائما كيكون عندنا البروبريتي سكي با جوست. دونك بالنسبه للخاصيه الثانيه اللي غنتكلموا عليها هي لا كوميتاتيفيتي. لا كوميتاتيفيتي شنو هي لا كوميتاتيفيتي؟ هي التبادليه، خاصيه ديال التبادليه. لا كوميتاتيفيتي شنو هي لا كوميتاتيفيتي؟ لا كوميتاتيفيتي كتقول لي بانه كلكو سوا اكس y appartenant à e carré كيكون x étoile y égale y étoile x، بمعنى انه لوردر ما كيهمش. ملي كتكون لا لوا كوميتاتيف كيكون لوردر ديال لا كومبوزيسيون ما كيهمش، x étoile y بحالها بحال y étoile x. بحال ملي كنهضروا مثلا بالنسبه لاديسيون، بحال ملي كنهضر بالنسبه لاديسيون راه x بلس y هي y بلس x بحال بحال. كاين نعطيكم ان اكزومبل اللي هو ثاني سامبل على واحد اللوا اللي ماشي كوميتاتيف، باش دائما ما يمشيش بالنا بانه راه اون فوا عندي لوا كومبوزيسيون انترن عندها هاد لي بروبريتي هادو. نعطيكم مثلا لا سوستراكسيون. لا سوستراكسيون اللي هضرنا عليها في زد دو زد كروا زد vers z qui a x y fait associer x moins y. هادي لوا دو كومبوزيسيون انترن دابخي لا ديفينيسيون اللي شفنا قبل. راه ميمكنش دابا شي واحد يقول لنا بان هادي ماشي لوا دو كومبوزيسيون انترن، هادي راه لوا دو كومبوزيسيون انترن، لانه دائما عارفين بان لا سوستراكسيون لا ديفيرونس ديال دو زيليمون من زد كتعطينا ان اوتر اليمون كاين في زد حتى هو، مكاينش فيه مشكل. هادي ماشي كوميتاتيف باين، اكس موان يغريك ماشي هي يغريك موان اكس صافي. دونك هادي اكزومبل واضح على لوا دو كومبوزيسيون انترن كي نون كوميتاتيف، كتسمى نون كوميتاتيف غير تبادل، قانون تركيب داخلي غير تبادل. الوغ لوطر بروبريتي اللي غنتكلموا عليها بالنسبه للوا دو كومبوزيسيون انترن وهي العنصر المحايد ليليمون نوتر. بالنسبه للقانون التركيب الداخلي يقدر يكون عنده واحد ليليمون نوتر، دائما كما تنقول لوا دو كومبوزيسيون انترن ماشي بالضروره غادي يكون عندها اليمون نوتر، راه كاينين دي لوا دو كومبوزيسيون انترن كي ادمي ان اليمون نوتر، وكاينين دي لوا دو كومبوزيسيون انترن كي نادمي با واحد اليمون نوتر، ماشي بالضروره يكون عنده اليمون نوتر. دونك شنو هو الاليمون نوتر؟ هاد الاليمون نوتر هذا راه تيكون اونيك بعدا، داكشي سميناه العنصر المحايد. يعني دائما العنصر المحايد الا كان راه كيكون واحد، مابغيش يكون جوج ولا 10، كيكون دائما واحد. او ابارتيان ا او لونسومبل او اللي خدينا دائما ان اونسومبل اللي هو نون فيديتي ولا معروف. شنو هو الاليمون نوتر؟ هو اللي كيحق لنا ليكريتور اللي غنكتبو دابا كيلكو سوا اكس ابارتينون ا او كيكون عندنا اكس ايطوال او ايكال او ايطوال اكس ايكال اكس. يعني كيف ما كيبان من خلال الاسم ديالو العنصر المحايد اولا ليليمون نوتر هو واحد ليليمون اللي كان الا ركبتيه مع اي عنصر ما يناجي با، ما كيدير حتى حاجه، كيبقى عندك لو ريزولتا فيها غير هذاك ليليمون اللي ركبتيه معاه. بحال كمثال لاديسيون. الا خديتي لاديسيون اللي عرفناها قبيله دو زد كروا زد vers z qui a x y fait associer x plus y. هاد لا لوا هادي ليليمون نوتر ديالها شنو هو زيرو. الا خديتي x بلس زيرو راه هي نيت زيرو بلس اكس راه هي نيت اكس. دونك الزيرو اللي زدتي عليه اي اليمون ما كيغير والو، كيبقى عندك ديما نفس الاليمون. دونك هذا كيتسمى اليمون نوتر. الاليمون نوتر ديال لاديسيون راه هو زيرو صافي. دونك هنا واحد الملاحظه اللي هي مهمه جدا خصنا نتكلموا عليها. هنا علاش ما اكتفيناش فقط باننا نقولوا اكس ايطوال او ايكال اكس، اولا نكتفيو فقط اننا نقولوا او ايطوال اكس ايكال اكس. علاش؟ لانه ضروري يكون عندنا هادوك جوج باش يكون عندنا اليمون نوتر، خصنا يكون عندنا ضروري هادوك جوج كيساويو اكس. يعني كو سوا ركبنا هذاك ليليمون نوتر من اليمين ديال ليليمون اولا من اليسار ديال هذاك ليليمون كنلقاو دائما نفس لو ريزولتا. غتقول لي واش ممكن يكون فرق بيناتهم؟ واش كاين فرق ما بين اكس ايطوال او مع او ايطوال اكس؟ غنقول لك نعم كاين فرق. انت ما غيكونش الفرق نهائيا هو ملي كتكون لا لوا كوميتاتيف. ملي كتكون لا لوا كوميتاتيف دونك يسوفي انك تتاكد غير من هذه بوحدها اولا تتاكد غير من هذه بوحدها، لان هذه كتعني هذه وهذه كتعني هذه. ولكن ملي كتكون لا لوا ماشي كوميتاتيف كيخصك دير كل وحده بوحدها، يعني تبين بان اكس ايطوال او ايكال اكس وتبين بان او ايطوال اكس حتى هي ايكال اكس، لان لا لوا عندك ماشي كوميتاتيف. هنا ما يمكنلكش تقلب، هنا التركيب على اليمين ماشي هو نفس التركيب على اليسار، لانه ملي كتكون متحقق عندي غير هاد ليكريتور بوحدها، يعني كيكون عندي غير اكس ايطوال او ايكال اكس، كنقولوا بانه هذا ماشي اليمون نوتر، كنقولوا اليمون نوتر ا دروات. ملي كتكون غير هادي بوحدها يعني بحال هكا او ايطوال اكس ايكال اكس، كنقولوا بانه هذا اليمون نوتر ا غوش.
على اليسار، عنصر محايد على اليسار، عنصر محايد على اليمين. امتى كيولي عنصر محايد؟ ملي كتكون هذيك الفيتشر كامله متحققه. دونك انا خصني نميز مزيان. الا كانت عندي لا لوا كوميتاتيف ماشي مشكل، يسيفي انني نبين غير هذه كتساوي اكس صافي ساليت. ولكن ملي كتكون لا لوا ماشي كوميتاتيف، اولا مازال ما بيناش بانها كوميتاتيف، يعني ما عنديش شي معلومه على لا كوميتاتيفيتي ديالها، ما عنديش الحق نخدم بهذيك الطريقه، خصني ضروري نبين هذه كتساوي اكس وهذه حتى هي كتساوي اكس. سي بون. انا غادي نعطيكم واحد البيتيت اكزومبل على هذه المساله هذه اللي هو اكزومبل اللي هو مهم بزاف. غادي ناخذ مجموعه المصفوفات ام ان دو ار. كتعرفوا ام ان دو ار هذه مجموعه المصفوفات، وغادي نميوها باللوا ديال البرودوي. بطبيعه الحال بالنسبه للبرودوي ديال دو ماتريس الجداء ديال المصفوفتين، هذا قانون تركيب داخلي، لانه اي مصفوفتين مربعتين اللي الاوردر ديالهم الرتبه ديالهم ان ممكن انهم نديروا لهم جداء بيناتهم، يعني ابليكاسيون. والجداء ديال اي مصفوفتين كيعطينا مصفوفه اخرى، يعني انتر. دونك لوا دو كومبوزيسيون انتر. دونك بالنسبه لهذه لا ملتيبليكاسيون ديال دو ماتريس سي اون لوا دو كومبوزيسيون انتر صافي. دونك حنا اللي تيهمنا شنو هو بالنسبه للوا دو كومبوزيسيون انتر اللي هي البرودوي بالنسبه لدو ماتريس، هذه راه ماشي كوميتاتيف، لانه الا خديتي واحد الماتريس ا وضربتها في واحد الماتريس بي راه ما غتعطيكش نفس لو ريزولتا الا قلبتيهم. ا في بي ماشي هي بي في ا بالنسبه لدو ماتريس صافي. هنا ما تقولش هي بانه راه لقيت واحد لي دو ماتريس اللي الا ضربتي ا في بي كتعطيك نفس الريزولتا اللي كتعطيك بي في ا. ما كنهضروش دائما على لي كا بارتيكولي، الحالات الخاصه راه ما كنتكلموش عليهم، دائما كنتكلموا اون جينيرال. سكي اون جينيرال لا لوا ديال البرودوي بالنسبه لدو ماتريس راه اني با كوميتاتيف، قانون غير تبادل. غادي ناخذ العنصر المحايد هنا اللي هو اي دو مثلا، باش نكون مركز هو ام دو ار، باش نركزوا بالضبط على واحد لونسومبل واحد نخدموا فيه. ام دو ار فوا، علاش كنديروا دائما ديك ار؟ هو انه معناها بانه هذوك لي زيليمون اللي كاينين في، او علاش كنديروا دائما هاد ار هادي في ام دو ار؟ لانه هاد لي زيليمون اللي كيكونوا في الماتريس يكونوا دي غيال، تيكونوا اعداد حقيقيه، لذلك كنديروا هنا ار ام دو ار، يعني مصفوفه فيها اعداد حقيقيه، يعني الاعداد العناصر لي زيليمون ديالها اللي كاينين فيها راهم اعداد حقيقيه. دونك لو برودوي ما تيكونش كوميتاتيف بالنسبه لدو ماتريس. هنا خديتي كمثال ام دو ار، وناخذوا اي واحد الماتريس منها. كيفاش غتكون تكتبها؟ غتكون تكتبها بهذا الشكل هذا ا بي سي بحال هذا الشكل هذا. هذه سي ماتريس كاري، ماتريس كاري دوردر 2. الاوردر ديالها هو 2 لان فيها جوج ديال لي لين وجوج ديال لي كولوم، كتسمى مصفوفه يعني مربعه من الرتبه 2، لان عندها قد المصفوفه ملي كتكون مربعه ملي كيكون العدد ديال لي لين ديالها قد العدد ديال لي كولوم، كتسمى مصفوفه مربعه. دونك غادي ناخذ هذه اي اون فا ملتيبليي في العنصر المحايد اللي هو اي 2. حنا مازال ما سميوش عنصر محايد، يعني كاين ا فوا اي 2. شنو غادي تعطي؟ تاخذ هنا ا بي سي دي، غتكون هذه حتى هي فرصه. بالنسبه لاي 2 كنديرو دائما هنا 1 0 هنا 0 1. دونك داك لا دياغونال القطر ديال الماتريس كتكون فيه غير لي 1 ولي 0 بارتو. هذا هو بالنسبه للونيتي، هذه كتسمى الماتريس يونيتي. اي ان بصفه عامه كدير 1 في الدياغونال 1 في القطر كله كتجي فيه 1 1 1 1، وكاع لي زاليمون الاخرين كاملين كيكونوا نيل، كيكون فيهم 0. دونك هذه بالنسبه للام ام دو ار راه ليليمون يونيتي ديالها هو هذا. دونك هنا 1 0 0 1. لو برودوي ديالنا شنو كنديرو؟ كناخذوا هاد لا ليني هادي ياك، وكنضربوها في هاد لا كولوم، وكنعاودو كناخذوا نفس لا لين وكنضربوها في لا كولوم الاخرى، وكنستفوا هادشي بلي لين بحال هكا. غادي نديرو الطريقه اللي غادي نديرو، غادي نفتح لا ماتريس اللي غتخرج ليا حتى هي خصها تكون ماتريس كاري دوردر 2 في البرودوي، حتى هي كتعطيني ماتريس اللي ابارتيان ام دو ار. داكشي باش قلنا بان البرودوي ديال دو ماتريس راه قانون تركيب داخلي، لوا دو كومبوزيسيون انتر. دونك انا غادي ندير ا في 1 ياك بلوس سي في 0، دائما نديرو هذا في هذا زائد هذا في هذا. هذه الطريقه اللي كنديرو في الجداء. دونك غتعطيني هنا اش؟ غتعطيني ا. غناخذ نفس هذا عاوتاني ا في 0 ياك سي في 1، غادي يعطيني هنا سي بي. دابا غنجي لهادي، هاد لا ليني هادي غادي نضربها ثاني في هذا وفي هذا. بي في 1 دي في 0، بي في 1 هي بي بلس دي في 0 هي 0، غتعطيني هنايا بي. هنا عاوتاني بي في 0 دي في 1 غتعطيني هنايا دي. شنو عطاتك؟ عطاتك لاحظتي؟ اذا الا خديتي اي ماتريس كاري ام دو ار وضربتيها في اي 2 على اليمين غتعطيك لحد الان اي 2 هذا مازال ما يمكنليش نقول عليه اليمون نوتر، غنقول عليه اليمون نوتر ا دروات. امتى غنقدر نقول عليه اليمون نوتر ا غوش؟ دابا في هاد الحالة، في جوج الحالات، اما تكون لا لوا كوميتاتيف صافي سالينا، لوا كوميتاتيف ما فيهاش المشكل، ا فوا اي 2 هي نفسها اي 2 فوا. ولكن الا كانت اللغه ماشي كوميتاتيف خصني مجبر انني نعاود ندير ثاني اي 2 فوا وخصها تعطيني تعاود ثاني ا. لاحظت معايا هنا غادي نديرو نفس القضيه عاوتاني، غادي ناخذ هاد المره اي 2 غادي نضربها على اليمين، غندير اي 2 فوا ا ايكال 1 0 0 1 فوا ا
بي سي دي. هادو اللي غير حنا خديناهم حنا بصفة عامة. دونك إيكال غنمشي بنفس الطريقة، عندك هذا تاني هذا في هذا، ان في ا، زيرو في سي، يعني غتعطيني هنايا ا، عاوتاني هنايا ان في بي، ياك. دونك هنا باش ناخد نفس ليليمون، باردون، غادي نقلب هادو، غادي ندير من بي وغادي ندير من سي. دونك هنايا ان في سي، ياك، بلوس زيرو في دي، عطاتني هنايا سي، عاوتاني هنايا زيرو في ا، ان في بي، عطاتني هنايا بي، عاوتاني هنايا زيرو في سي، ان في دي، غادي يعطيني هنا اللي هو شكون عاوتاني هو ا. شنو لقيت دابا هنا؟ لقيت بان ا فوا اي دو هي نفسها اي دو فوا ا هي نفسها ا. هذا دابا عاد ممكن نقولوا على هذا بانه اليمون نوتر ديال لا ملتيبليكاسيون. هذا اي دو هذا هو العنصر المحايد، هاد لا ماتريس هادي هي العنصر المحايد ديال هاد المجموعه هادي بهاد لا لوا هادي. صافي. دونك هنا خصنا نردو البال مزيان لهاد المساله هادي. الا كانت اللوا ماشي كوميتاتيف راك مجبر انك تخدم في لي كوتي بجوج، الا كانت لا لوا كوميتاتيف راك كتخدم غير في كوتي وحده. الوغ جو كخوا دابا بانه راه القضيه واضحه مزيان. غادي ندوزو لواحد لوطخ بروبريتي ديال لي لوا دو كومبرسيون انتر. الوغ لا بروبريتي اللي غنتكلم عليها دابا هي العنصر المماثل اولا ليليمون سيميتريك. ليليمون سيميتريك اولا العنصر المماثل شنو هو؟ بالنسبه لواحد لا لوا، ملي كيكون عندي واحد ليليمون اكس بريم appartient à E، ياك، وعندي واحد ليليمون اكس appartient à E. امتى كنقولوا بانه هاد اكس بريم سيميتريك de x par rapport à la loi étoile، حيت غادي ناخد هنا l'ensemble E موني بهاد لا لوا هادي étoile par rapport à la loi étoile. امتى؟ si seulement si كانت عندنا x étoile x prime égale à x prime étoile x égale à E. امتى كنقولوا بان واحد ليليمون x prime راه هو مماثل ديال واحد ليليمون اكس، السيميتريك ديال ليليمون اكس، ملي لا كومبوزيسيون ديال اكس مع داك اكس بريم شنو كتعطيك؟ كتعطيك ليليمون بحال مثلا مثال بسيط نرجعو عاوتاني لاديسيون. الا خديتي مثلا 3 شنو هو ليليمون سيميتريك ديالها؟ هو موان 3، حيت الا درتي 3 بلس موان 3 شنو كتلقى ليليمون نوتر اللي هو 0. الا مشيتي بالنسبه لو برودوي حتى هذا هو الكومبوزيسيون انتر، مثلا ناخذ لو برودوي في ار. بالنسبه لهذا لو برودوي هذا عنده كاع لي زيليمون. بالنسبه لار ايطوال بلوتو، الا بغينا نهضروا على لي زيليمون سيميتريزابل غنهضروا على ار ايطوال، لي زيليمون ريال نون نول. الا خدينا ار ايطوال موني دو لا لوا دو ملتيبليكاسيون، دونك هذا لونسومبل هذا ار ايطوال غادي يكون عنده واحد ليليمون نوتر. شنو هو 1؟ حيت عندك اي اليمون اكس ابارتينون ار ايطوال ضربتيه في 1 شنو كيعطيك توجور اكس. دونك 1 هو ليليمون نوتر ديال لا ملتيبليكاسيون في ار ايطوال. بالنسبه للزيليمون اللي غادي يكونوا سيميتريك، باغ اكزومبل خديتي اكس ليليمون سيميتريك ديالو هو 1 سور اكس، حيت الا كانت عندك اكس ملتيبليي ب 1 سور اكس اش كتعطي 1، وحتى 1 سور اكس ملتيبليي ب اكس هي تعطي 1. هنا غادي ندير نفس لا غومارك اللي درت قبيله بالنسبه لليليمون نوتر اللي درت بالنسبه للعنصر المحايد. هو هنا ضروري الا كانت لا لوا كوميتاتيف ماشي اشكال، اما كنتاكدوا بان اكس ايطوال اكس بريم ايكال او او لا اكس بريم ايطوال اكس ايكال او وصافي تحققت لنا لا ديفينيسيون. ولكن الا كانت اللوا ماشي كوميتاتيف تيخص ضروري لا ديفينيسيون تكون كامله، حيت لا لوا ماشي كوميتاتيف دونك خصنا تحقق لنا هاد لا بروبريتي وهاد لا بروبريتي هادي. دونك ليغاليتي تكون كامله كاع 3 كوتي 3 زيليمون. سي بون. دونك هذا هو بالنسبه لليليمون سيميتريك. دونك اكس بريم كيتسمى اليمون سيميتريك ديال اكس، عنصر مماثل ديال اكس، وهاد اكس هذا كيتسمى اليمون سيميتريزابل يعني قابل للتماثل، يعني اليمون سيميتريزابل قابل للتماثل. الوغ هنا aussi غادي ندوزو لواحد الحاجه اللي هي مهمه كيتسمى العنصر المنتظم. العنصر المنتظم اولا ليليمون ريغوليي. عنصر منتظم. بارفوا دي لوا كيكون عندهم دي زيليمون ريغوليي. بالنسبه للعنصر المنتظم ماشي غير واحد، يعني يقدر يكون عندنا بزاف ميم اون انفينيتي ديال لي زيليمون ريغوليي. الوغ بالنسبه للعنصر المنتظم اولا اليمون ريغوليي شنو هو؟ كيتسمى كذلك اليمون سامبليفيابل كيتسمى اما ريغوليي ولا سامبليفيابل. وهذا لو مو هذا ديال سامبليفيابل قريب شي شويه للدماغ ديال الانسان، يعني يقدر يسمع سامبليفيابل يفهم بواحد النسبه ديال 20% 30% تقريبا حتى 50% يفهم شنو كيعني اليمون ريغوليي. اليمون ريغوليي ولا اليمون سامبليفيابل هو واحد اليمون اللي ممكن انك تقدر
تختزل به، تقدر تسامبليفي به، تقدر انك تسامبليفي به. شنو عيتها؟ عيتها بانه الا كان عندك quel que soit x y appartenant à l'ensemble e، دائما خدامين في نفس l'ensemble، داكشي باش على ما كنبقاوش كنقولوا كل مرة e ensemble non vide موني بهذاك لا لوا ايطوال الى اخره، حيت خدامين قويله بنفس لا لوا وبنفس لا لوا وبنفس l'ensemble. quel que soit x y appartenant à e carré، هاد l'élément z امتى كيكون régulier، z régulier إلا كان عندنا اش، إلا كانت عندنا x étoile z égale y étoile z implique بأن x égale y et aussi z étoile x égale z étoile y implique أن y x égale y. كتلاحظ بأنه كيتسامبليفيا. دونك إلا كان تيحقق لي هاد جوج لي بروبريتي كتسمى إليمون ريغوليي ولا إليمون سامبليفيابل، يعني ممكن أنه يتسامبليفي. يعني عندي x étoile z égale y étoile z، ممكن نسامبليفي z وتبقى ليا x égale y. هنا بيان سور هذا كيتسمى إليمون ريغوليي ا دروات وهذا كيتسمى إليمون ريغوليي ا غوش. إذا باش يكون إليمون ريغوليي هكا تو سامبلومون خصو يكون تيحقق لي هاد لي بروبريتي بجوج. عاوتاني نفس لا غومارك اللي كنديرو اشاك فوا كنتكلموا على هاد القضيه هادي، الا كانت لا لوا كوميتاتيف يسوفي انك تحقق غير وحده من هادو بجوج، يعني اما هادي اما هادي، لان لوطخ غتكون امبليسيتمون متحققه. ولكن الا كانت لا لوا ماشي كوميتاتيف ولا مازال ما بيناش بانها كوميتاتيف ولا ما عندناش اون ايدي على لا كوميتاتيفيتي ديالها نهائيا، ما يمكنناش نبينو غير وحده، ضروري خصنا نبينو هادي باش تعطينا لا ريغولاريتي ا دوات، ونبينو هادي باش تعطينا هذاك لا ريغولاريتي ا غوش. المسألة خصنا نردو لها البال مزيان، وهذا خطأ تيوقع بزاف خصوصا بالنسبة للإكزامان ناسيونال. كيوقع بزاف هاد الخطأ هذا وكيكون ناتج على الزبا وبزاف الأمور، يعني كيكون لا لوا ماشي كوميتاتيف ولكن كتمشي كدير فقط تحقق ولا كدير لا ريبونس على لا كيستيون فقط غير فواحد لو كوتي وكتنسى لو كوتي الاخر، وكتستنتج بانه عندك اليمون نوتر ولا عندك دي زيليمون سامبليفيابل ولا دي زيليمون سيميتريك الى اخره، وطونجي بانه سي ني با لو كا، ولا طونجي كو لا ريداكسيون ديالك ولا ديك لا ريبونس ديالك راه خاصه مازال ناقصه. دونك هنا فاش كنقول لكم مزيان بانه الا بغيتي تخدم لي ستركتور مزيان، لي سباس فيكتوريال مزيان، كيخصك ضروري تكون الدرس ديال لي ستركتور ديال لي لوا دو كومبوزيسيون انترن، يعني ضابطو مزيان باش تكون عارف الخبايا ديال داك لي لوا دو كومبوزيسيون انترن ولي شوز اللي بياج اللي ممكن انك تطيح فيهم باش ما تطيحش فيهم ملي تكون كتخدم في لي ستركتور الى اخره. اذا الى هنا غادي نوصلوا للنهايه ديال الفيديو ديالنا. تكلمنا على قانون ديال التركيب الداخلي، على تعريف ديال القانون ديال التركيب الداخلي، يعني مجموعه من الخاصيات اللي غتقدر تكون عند قانون ديال التركيب الداخلي. عطينا كذلك بعض الاشارات اللي يمكن نقدروا اننا نستعملوها في التمارين الى اخره. الفيديو المقبل بالنسبه لهذا الدرس هذا غادي يتعلق بلي زومومورفيزم او التشاكلات، وغادي يهم كذلك التمارين بطبيعه الحال ديال السنه الثانيه بكالوريا سواء عربيه او فرنسيه. من بعد ما غادي نساليو الدرس ديال لي زيل سي اي اللي هو كومبوزيسيون انترن، غنشوفوا الطريقه ديال الخدمه ديال كيلكو زيكزارسيس اللي متعلقين بهذا لو كور هذا، ومن بعد ابخي ندوزو للدرس ديال لي ستركتور الجبريك اللي هو اللبنه الاساسيه ديالو ولا لا باز ديالو باش انه تقدر تخدم مزيان، هو هذا لو كور هذا ديال لي زيل سي.